سلام البنات، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ المهم هنا بغيت نشارك معكم هذا ال crispy اللي بحال شبه المسمن، كيشبه المسمن. انا جاني تقريبا المذاق بحال ديال المسمن. المهم البنات، خديت من عند واحد المحل عاد حل هنايا في مرشانو، غادي نشاركو معكم دابا، غير خليكم معايا في الفيديو. المهم بالنسبة للبنات اللي كاينين في مرشانو، راه غادي تلقاو فين كانت ليديك ولا حدا ال train هنا في مرشانو، غتلقاو تمايا حل يعني negozietto هكا صغير تقريبا شي شهر دابا. المهم خديت من عنده البنات هادو اللي كنت كنشوف بزاف البنات كيشاركوهم هكا في التيك توك وال social media، كيقول لك بحال ديال المسمن، يعني مسمن بحال ديال المغرب، però مصنوع هكا في تقريبا مصنوع في البنغلاديش. المهم انا صراحة ما عرفتش منين مستورد، però كيبيعوا بنغلاديش، كيبيعوا الاغلبية البنغلاديش. صافي، هنا البنات كيكون congelé كما شفتوا، غير كدهنوه بشويه، كترشوا عليه شوية الزيت وصافي، كتخبزوه هكا بهذه الطريقة هذا بحال شكل المسمن. صافي، من وراها كدهنوه باش ما بغيتو. المهم مذاق انا جاني بحال المسمن تماما. هذا الشيء اللي كاين البنات. المهم ها نتوما من بعد تقدروا تخبزوه في ال piastra او في المقله فيما بغيتو. بعد ما كملت دهنتو هنايا انا بشوية الشكلاط للدراري او burro di arachidi. المهم صراحة كيجي لذيذ. ودابا نخليكم مع درت لكم واحد الجولة هكا خفيفة ظريفة عنده في المحل. المهم البنات، كما قلت لكم راه عاد حل. السلام البنات، كدايرين؟ كلشي بخير؟ المهم البنات اللي ساكنين هنا حدايا في مرشانو، بغيت نقول لكم حل واحد negozietto هنا ديال بنغلاديش. المهم غادي ندير لكم هنا واحد الفيديو نوريكم شنو جايب. راه عاد حل بالي يلاه كيحط في السلعه. هانتوما شوف، درنا نقلب لكم دابا، نقلب لكم شي سميتها ال fotocamera ونوريكم شنو عنده. هذا olio di senape moutarde. هذا البنات وقيله السمن، شوفوا هانتوما، هذا وقيله السمن. هذا داك سميتو زبدة ديال gli arachidi ديال 3 اورو. شوف عندهم الزيت العود بحال ديال المغرب، هذا الزيت البلديه، olio puro di senape. هذه la mostarda. هذا شنو هو؟ water. هذا ما عرفتش شنو هو هذا، واش الماء ورد وقيله ولا ما عرفت ديالاش هذا. Certo. Questo che è? Allora, questo è pane puri, Ah. ok? Sono già fatti questi qui. E invece questi qui devono essere fatti. Va bene? C'hanno una salsa dentro. Ah. Allora, questo si usa che questi qui vanno fatti. Quindi vanno cotti questi qui, I ceci, ceci. Sì. Questo qui è il mix del tamarind, va bene? Ok. Questo ancora non ce l'ho, che mi deve arrivare. E queste sono le patate che si mettono. Ah. E poi si fa tutto un mix dentro, cioè si fa il buco e poi si mettono tutte queste cose. Prima le patate, i ceci e queste due salse qua. E si mangia su un boccone. Quindi c'è un'esplosione di sapori dentro. Capito. Esattamente, capito? Quando è che avete aperto? Da poco, mi sa. Sì, circa un mesetto e mezzo. Sì, Riportate cose anche per i capelli, perché Allora, voi, cioè, avete un sacco sì, di oli. Esattamente, sì, abbiamo solo qualcosa per i capelli per adesso. Ho visto l'olio di cocco, sì. Esattamente. Invece semi di lino, queste cose qua. Esattamente, i semi di lino e anche olio, cioè olio Di sesamo, anche quello per sesamo, cucinare, sì, non so olio se ce l'avete sesamo. già o no. Olio di Ce l'avete? sesamo, sì, olio di sesamo sono questi qui. Sì? Sono mostarda. Ah, questo È mostarda. No, mustard oil, però noi diciamo mustard oil, però è semi di sesamo, senape, Sì? cioè senape, diciamo, è tipo il senape. È tanto, tanto forte, diciamo, come olio. Come olio. Sì, esattamente. Questo invece è senape puro. Non so, ognuno ha i suoi gusti un po'. Certo. شوفوا هنا البنات جايبين الروز، هذا الروز ديال البسماتي 47 اورو في 18 كيلو. عندهم هنا انواع ديال الروز، ها نتوما دا علي بابا، هذا هو ما عرفت شنو. المهم الروز هنا عندهم اشكال وانواع. هذا ال riso soffiato. شوفوا البنات الحمص كي داير، الاول كاع ما عرفتش، بانت لي مكتوب هادشي. هادو ما عرفتش شنو هما الصراحه، مشروبات وقيله ديال بنغلاديش ولا ما عرفتش شنو. هذا كيسحب ليا في الاول الزيت ديال الكوك، المهم ماشي الزيت، هذا شي مشروب هذا وقيله. وهنا عندهم الزريعه، ال pistache، هادو وقيله مشروبات، orange orange. هادو هنا مشروبات. عندهم البنات الحليب ديال نيدو، عندهم هادو الصغار والكبار. هذا ديال 6.50 اورو، non è una marmellata؟ Sì. Anche di leche. هنا عندهم مشروبات. هاد العجب تا هو شنو هو؟ غيكون شي مشروب ديال vanille هذا. Sì, questi due di vaniglia. وهنايا كاينه الخضره. Questo è 2 euro che adesso ti devo comprare il pacchetto. Tu lo devi spendere. Ma come ti pare. Tieni, apri e chiudi. شنو هو هذا؟ جيل مور، شنو هو هذا؟ معرفتش البنات هادشي شنو هو. هنا عندنا هادشي ديال، هنا البنات راه عندهم تا انا بانت ليا هادي اللي كيصايبوا فيها الكنافه، اللي كاتبين الشعرية المقليه، ما عرفتش انا قلت هادي ديال. المهم هنا البنات جايبين حتى العدس الاحمر، هانتوما 2.50 اورو، وراه فيه تبارك الله. هذا شكون فيه كيلو ب2.50 اورو العدس العادي. Mamma sale caramella. هذا دايرين لي 5.50 اورو. هذا صراحة ما عرفتش شنو هو هذا. شنو هو كريمه؟ هذا ماشي عدس، شنو هو؟ هذه ماشي عدس. هو peccato ما دايرينش الزيوت. هذا الحمص، هذا حتى هو حمص. هذا حتى هو قلا حمص. هذا جاني بحال البزار. لا non non، شنو هذا؟ هذا العجب هذا. هذا ما عرفتش شنو هو البنات، جاني بحال الكمون. هذه حلبة، حلبة كريمة، حلبة. أنا جاتني حلبة هذه. انا هذه اللي ما لقيتهاش. أنا قلت حلبة. هذه شنو هي؟ قرفة، قرفة سي هي مكتوبة عندهم. حتى هذه كبيرة. هذه 2.80 اورو. هذا شايفه عند الوالدة، ما عرفتش كيقولوا ليه. Cardamone، ولكن بالمغربيه ما عرفتش كيقولوا ليها. هذا شنو هو؟ هذه ورقة الرند. لا. ماشي ورقة الرند. هنا البنات عندهم هاد العجب هنايا، شي حوايج ما عرفناهمش شنو هما. هذا شنو هو عاوتاني؟ روز مطحون وقيله. الروز عندهم اشكال وانواع. هذا شنو؟ قزبر، قزبر مطحون. شوفي 20 اورو. راه ما جانيش من قزبر هذا، هو كايناش الريحة. هذا البنات كمون، شوفوا الكمون، شوفوا الكمون تبارك الله، 17 اورو هذا في كيلو. هذه شنو هي؟ فلفل مطحون، فلفل مطحون ديري لي 11 اورو تا هو كيلو. هذا غيكون خرقوم، كركم. عندهم الصغيرة وعندهم حتى الكبيرة كيلو. المهم هنا البنات عندهم الكباب كما كتشوفوا. هذا صراحة ما عرفتش واش ripieni، ماشي ورقة هذه، déjà واقيلا غيكونوا ripieni. بان لي عندهم حتى الحوت. هاد الورقة حتى هي ما عرفتش شنو هي هادي. هنا بانوني مخلطين كلشي حوت، حيت باقيين البنات كيقادوا. بان لي باقي عندهم الدنيا خاوية، يعني باقيين يلاه كيحطوا، يلاه حالين. هنا عندهم حتى الدقيق جوده عالية، دقيق ديال النخاله. هانتوما هذا. Allora, noi siamo.